بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدي قناة التميز في مادة الرياضيات للأستاذ عبد الرحيم نور الدين، مرحبا بكم من جديد. إذا سنمر الآن إلى تمارين حول درس angle formé par deux parallèles et une séquence. نحاول نديرو واحد التمارين اللي هي تمارين سهلة في البداية. كاين واحد التمرين في الأخير اللي هو شوية يعني في واحد شوية ديال الصعوبة، لكن حاولنا باش نبداو يعني بالتمارين اللي هي تمارين سهلة. نذكروا بالنسبة لهذا الدرس هذا يعني شفنا مجموعة من شفنا بعض الأشياء اللي شفناهم في هذا الدرس هذا. إذا تعرفنا على دو زونغل انترن دو زونغل كوريسبوندون، وتعرفنا كذلك على أنه إذا كانوا عندنا مستقيمان متوازيان تيكونوا لنا مع قاطع لهما واحد الزاويتان متبادلتان داخليا، يعني انترن تيكونوا هاد الزاويتان زاويتان متقايستان. ولا كذلك اذا كانوا مستقيمان متوازيان مع قاطع لهما تيكونوا مع القاطع ديالهم دو زونغل كوريسبوندون اللي هما تيكونوا كذلك لهما نفس القياس. ثم كذلك عندنا الخاصيتين العكسيتين، اذا كانوا عندنا مستقيمان والقاطع ديالهم تيكونوا لنا دو زونغل كي سون انترن كي اون لو ميم ميزير، عندهم نفس القياس، فتيكون هاد المستقيمان هما مستقيمان متوازيان. ثم اذا كانوا عندنا مستقيمان وقاطع لهما تيكونوا لنا واحد دو زونغل كوريسبوندون اللي عندهم نفس القياس، يكون هاد المستقيمان كذلك مستقيمان متوازيان. اذا هذه الخلاصه ديال الدرس، ديال الاشياء المهمه اللي خصنا ناخذها في هذا الدرس. اذا نمشيو ليكزارسيس 1. اذا ليكزارسيس 1 دون شاك كا les droites D et D' sont-elles parallèles? Justifiez votre réponse. إذا مطلوب منا dans chaque cas يعني في كل حالة واش les droites D D' مستقيمان متوازيان مع تعليل الجواب. إذا خصنا نعلل الجواب واش هاد المستقيمان متوازيان أم لا. إذا نمشيو للحالة الأولى، عندي المستقيم دي المستقيم دي بريم وعندي القاطع. اذا تشوف الان عندي عطاوني هاد جوج ديال الزوايا، عطاوني هاد الزاويه هادي وهاد الزاويه عندهم نفس القياس، وهاد الزاويتان هادو سو سون دو زونغل انترن. اذا الخاصيه تقول لي اذا كانوا عندي مستقيمان وقاطع لهما تيكونوا لي دو زونغل انترن عندهم نفس القياس، فهاد المستقيمان هما مستقيمان متوازيان. إذا فالمستقيمان دي و دي بريم متوازيان car les deux angles internes qui sont formés par les deux droites et la séquence elles ont la même mesure. إذا الجواب هو D بريم sont parallèles car les deux angles internes ont la même mesure. وكاين نزيد هنايا les deux angles internes qui sont formés par les deux droites D ont la même mesure. نمشيو للسؤال جوج، الحالة الثانية ب. عندنا دي وعندنا دي بريم وعندنا القاطع لهما. إذا تيكونوا لنا جوج ديال الزوايا، هنا عندنا 69 درجة وهنا عندنا 68 درجة. إذا بغينا نعرفوا الآن واش هاد المستقيمان هما مستقيمان متوازيان أم لا. إذا تنشوف هاد الزاويتان هادو سو سون دو زونغل كوريسبوندون. إذا هاد لي دو زونغل كوريسبوندون ما عندهمش نفس القياس، هاد الزاويتان المتناظرتان ما عندهمش نفس القياس، وبالتالي فهاد المستقيمان فهما غير متوازيان. إذا دي بريم ne sont pas parallèles car les deux D sont parallèles car les deux angles correspondants ont le même mesure. Les deux angles correspondants formés par les deux droites D ont la même mesure. Donc les deux droites D ne sont pas parallèles, car les deux angles correspondants formés par les deux droites D n'ont pas la même mesure. نمشيو للحالة الثالثة سي. est-ce que toujours D sont parallèles؟ واش المستقيمان D متوازيان؟ إذا هنا عندنا هاد الزاوية فيها
147 وهذه الزاوية فيها 133. إذا 47 133. إذا هاد الزاويتين هما غير متقايستان. لكن الآن واش هاد الزاويتان هما متبادلتان داخليا؟ واش elles sont alternes internes ou bien correspondant؟ يعني باش يمكن لي نحكم واش المستقيمان متوازيان ولا لا، خاص يكون الزاويتان اللي عندي يكونوا يا اما دو زونغل كوريسبوندون يا اما دو زونغل alterne interne. إذا بالنسبة لهادو ما هما كوريسبوندون ما هما alterne interne. إذا بالنسبة لنا ميمكنليش نعرف واش المستقيمان متوازيان أم لا. إذا خاصني أولا نحاول نشوف شي زاوية إما alterne interne مع هادي ولا كوريسبوندون مع هادي، ولا العكس نشوف شي زاوية إما alterne interne مع هادي ولا كوريسبوندون مع هادي. إذا هنا ما عنديش، إذا بالتالي أول حاجة خصني أولا نحسب الزاوية اللي هي alterne interne ولا كوريسبوندون مع وحدة فهادو. إذا نحاولو نشوفو هادي 133، نشوفو هاد الزاوية اللي هي alterne interne معاهم، نشوف شحال تساوي لنا. إذا هاد الزاوية غنسميوها x1، نسميو هاد الزاوية x1. إذا بالنسبة لهاد الزاوية x1 اللي بغينا نحسبوها، هاد الزاوية x1 والزاوية 47 elles sont deux angles supplémentaires. إذا اللي بغيت نحسب هاد x1 غتساوي ليا 180 ناقص 47، لأن les deux angles supplémentaires leur somme est 180، يعني المجموع ديالهم هو 180 درجة. نمشيو لهاد بعد ذلك. إذا غادي نحاول نسميو هاد الزاوية مثلا هاد 133 نعطيها واحد التسمية. هنا مثلا عندنا PMNF. إذا FMP نسميو هاد الزاوية هادي FMP. إذا دابا لقينا هاد الزاوية القياس ديالها هو 180 ناقص 47 هو 133. إذا دابا ولات عندنا هنا 133 ولات عندنا هنا 133. إذا عندنا هاد لي دو زونغل X1 et FMP sont deux angles alternes internes formés par les deux droites DD' et qui ont la même mesure. Donc les deux droites DD' sont parallèles. Donc نحاول أولا نحسبوا الزاوية x1. x1 اللي تساوي 180 ناقص 47 غتساوي 133. Donc DD' sont parallèles car les deux angles correspondant X1 et FMP formés par les deux droites DD' ont la même mesure. Monsieur l'exercice 2. Il y a l'exercice 2. Déterminer la mesure de l'angle X2 dans les deux cas suivants. يعني المطلوب منا هو نحدد قياس الزاوية x2 في الحالتين التاليتين. إذا الحالة الأولى sachant que x1 égale à 80 et D est parallèle à D'. إذا المستقيمان D و D' فهما مستقيمان متوازيان. إذا بغينا نحسبوا الزاوية x2 وهذه الزاوية القياس ديالها x1. إذا هنا تنشوف هذه الزاوية x1 و x2 هادو فهما الزاويتان دو زونغل كوريسبوندون. وبما ان المستقيمان متوازيان فالخاصيه تقول لي اذا كان عندي مستقيمان متوازيان لي دو زونغل كوريسبوندون اون لا ميم ميزور، يعني هاد الزاويه x2 القياس ديالها غيكون هو بحال x1. اذا فالزاويه x2 غتساوي ليا 80 درجه. On a x1 et x2 sont deux angles correspondants formés par deux parallèles et une séquence. يعني هاد الزاوية x1 و x2 sont deux angles parallèles formés par deux parallèles et une séquence. Donc x2 égale à 80 درجة. إذا نمشيو للحالة التالية sachant que x1 égale à 50 درجة 50 et D et D1 sont parallèles. إذا المطلوب منا باش نحسبوا الزاوية x2. إذا هنا تنشوفوا الزاوية x1 و x2 elles sont deux angles
alterne interne, formés par les deux droites D qui sont parallèles. Donc la propriété dit que ces deux angles ont la même mesure. إذا فالزاوية X2 غتساوي 50 درجة لأن الزاويتان المتبادلتان داخليا غيكونوا متقايستان parce que les deux droites D' sont parallèles. Donc on a X1 et X2 sont deux angles alternes internes formés par deux parallèles et une séquente. Les deux angles X1 et X2 sont deux angles alternes internes formés par deux parallèles et une séquente. Donc X2 égale à 50 degrés. Monsieur l'exercice 3, l'exercice 3, on a ABC est un triangle et BC parallèle à MN. عندنا المستقيمان MN و BC هما مستقيمان متوازيان. إذا نطلب منا كودي لي زونغل دو ميم ميزور، يعني نديرو واحد الرمز للزاويتان اللي عندهم نفس القياس نديرو لهم نفس الرمز. إذا هنا تنشوف بالنسبة لنا بما أنهم ذكروا لي مستقيمان متوازيين غنقلب على دو زونغل التيرن انترن و بيان دو زونغل كوريسبوندون. إذا بالنسبة لنا ما عندناش لي زونغل التيرن انترن، إلا بغينا نمدو هاد المستقيمان هادو ديك الساعة يقدروا يبانو لنا، بغينا نمدو هادو نمدو هادو ونمدو هادو، ديك الساعة يقدروا يبانو لنا دو زونغل التيرن انترن، لكن بهذا الشكل اللي عندنا هنا عندنا فقط لي زونغل كوريسبوندون. إذا عندنا هادي فهي اونغل كوريسبوندون مع هادي، يعني غيكون عندهم نفس القياس. وعندنا كذلك ثاني هادي، إذا هادي فهي اونغل كوريسبوندون مع هادي، يعني غيكون عندهم نفس القياس. نمشيو l'exercice 4. إذا l'exercice 4, dans la figure ci-dessous, on a MN est parallèle à PQ. إذا MN هو متوازي مع PQ. المطلوب منا calculer la mesure de l'angle PMN. إذا بغينا نحسبوا قياس الزاوية PMN. إذا هي هذه PMN هذه. إذا مطلوب منا باش نحسبوا القياس ديال هذه الزاوية. إذا هنا عندنا هاد المستقيمان هاد MN و PQ هما مستقيمان متوازيان. إذا تلاحظ بالنسبة لهاد الزاوية وهذه يعني ماشي دو زونغل التيرن انترن وماشي دو زونغل كوريسبوندون. إذا هنا خصنا نقلب على واحد الزاوية اللي هي إما كوريسبوندون هذه ولا التيرن انترن مع هذه. إذا بالنسبة لهذه الزاوية هذه شوف شي زاوية التيرن معها، إذا هي هذه هذه الزاوية هذه. إذا عندنا هذه الزاوية الي التيرن انترن مع هذه الزاوية، إذا المجموع ديال اللي عندهم نفس القياس، يعني هذه الزاوية غيكون قياس الزاوية EM بي غيكون قياسها 60 درجة. ثم بعد ذلك عندنا هذه الزاوية اللي هي قياس ديالها 60 درجة والزاوية PMN، elles sont deux angles supplémentaires، يعني المجموع ديالهم هو 180 درجة. إذا فالقياس ديال هذه الزاوية هذه غيساوي 180 ناقص 60، إذا غيساوي 120 درجة. Donc on a les deux angles EMP et MPQ sont alternes, et les deux angles EMP et EMP et MPQ sont deux angles alternes internes formés par les deux parallèles MN et PQ et la séquente MP. Donc هاد الزاوية EMP غتساوي 60 درجة. دو يعني بما أن هاد الزاوية قياسها 60 درجة وهاد لي دو زونغل سون سيبليمونتير، دو MNP égale 180 moins 60 égale 120، يعني 180 ناقص 60 غتساوي
120 درجة. هنا يمكن لي نزيد مثلا نزيد كار لي دو، يمكن لي نزيد هنايا كار لي دو زونغل ام ان، لي زونغل بي ام ان et EMP sont deux angles supplémentaires. يمكن لي نزيد دابا نوضح هنا علاش درت هاد 180 ناقص 60 درجة. إذا نكون بهذا قد انتهينا من هذه الحصة ديال التمارين. إذا شكرا على حسن انتباهكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة، ثم كذلك الضغط على زر الجرس ليصلك الجديد، ثم كذلك لا تنسى دعم القناة بلايك.